على حب الحسين نحب الضيوف. اهلا وسهلا، حياكم الله. هلا يا زهرة الشارع، هلا يا بيكم الغيرة، حلم اللي حلمت انا عذب واعرف تفاسيره، طفلكم من يجي وياكم برمش العين انا غيله. اليوم نرحب بيكم يا عندكم كل الغيرة، اليوم نرحب بيكم. خدمة الزوار حلوة والله العظيم، هم إنسانية، هم نفسهم إنسانية، طيبين من عنصر طيب، واحنا نرحب بهم ونفرح بهم. اعتقد بالله تصير وحشة لا قضيتوا ومشيتوا، ترى وحشة، كل تعب ماكو. نقعد الفجر، نقعد الفجر احنا نوبات فينا هنا، انا وعائلتي، ويعرفون هسه صرنا تعارف احنا، شيء يعرف شيء، حتى لو متغدين لو هاي يمرون علي يسلمون علي. وهذه صورهم هالعدي مجومات بالديوانيه، كل سنة وكل عام يعيدكم بالسلامة وتترحموا لي لا الله اخذ امانته.